السلام عليكم. موضوع اليوم هنتكلم عن ازاي ننزل نظام تشغيل بداخل بيئة ويندوز، سواء كان ويندوز او لينوكس او اي نظام تشغيل اخر، عن طريق تشغيل هذا النظام في بيئة افتراضية موجودة في ويندوز مايكروسوفت، ابتداء من ويندوز 7 وحتى ويندوز 11. اولا لازم نفعل الهايبر في بان احنا بنشغل قائمة ستارت، ثم الاعدادات سيتنج، ثم ابلكيشن، ثم اوبشنال فيوتشر، مور ويندوز فيوتشر، وبنتأكد ان احنا علمنا علامة صح على هايبر في، وهنا علامة صح موجودة لان انا نزلتها قبل كده. هنضغط اوكي، هيتم تحميل الامكانيات والمميزات ويتم اعادة التشغيل. بعد اعادة التشغيل هنبتدي نشغل الهايبر في. قدامنا دلوقتي قائمة هايبر في. هنضغط على نيو ونختار حاجة اسمها فيرتشوال ماشين، ونتابع معالج تشغيل جنريشن 1 اللي هي تثبيت نظام تشغيل بتقنية ال MBR. جنريشن 2 تثبيت النظام عن طريق نظام اليوفي. فمش هتفرق بالنسبة لنا طالما ان هو نظام افتراضي على الويندوز، فمش هتفرق ده او ده سيان. هنا هنبتدي نحدد حجم الذاكرة طبقا لحجم الذاكرة بتاعة جهازك. فانا ممكن مثلا انا عندي الذاكرة 8 جيجا، فممكن اخليها مثلا 4. وضعت نيكست. هنا اسم الفيرتشوال ماشين اللي انا عايز اسميها باي اسم، اسميها مثلا لينوكس. دي المساحة، مساحة الهارد ديسك. ممكن طبعا اقللها عن كده، انا مش محتاج المساحة دي كلها، خليها مثلا 30. نيكست. هنا بيسألني عايز هتنزل النظام دلوقتي ولا بعدين، واحد هينزل من سي دي روم ولا من ملف ايمج. فانا هختار الاختيار التاني، وانا بالنسبة لي هعمله من ايمج عندي، ملف ايزو يعني، وابتدي احدد مكان ملف الايزو. كده حددت مكان ملف الايزو، اضغط على نيكست ثم فينيش. كده يتم تهيئة الفيرتشوال ماشين. هبتدي اعمل عملية التشغيل هنا في نظام الاوف، وابتدي اضغط على ستارت. هبتدي النظام عملية البوتينج من السي دي اللي انا عملتها ايمج، واضغط على انتر. كده اشتغلت او فتحت اسطوانة اللينكس. دي عبارة عن اسطوانة لينكس لايف، ممكن اشتغل بيها على فكرة بدون تثبيت. ودي مكونات اللينكس، قائمة البرامج، الابليكيشن. طيب ادي ماي كمبيوتر.
طيب انا عايز اعمل installation او setup للينكس، فاضغط على install linux mint. ده ابسط نظام تشغيل لينكس يمكن تثبيته. هنا هيسألني على لغة التثبيت انجلش، او لو عايز اغير اللغة. لو عايز انزل الكودكس عشان الملفات المالتي ميديا. هنا بيسألني، دي خطوة مهمة، erase disk and install linux mint. هنا هيعمل فورمات لكامل الهارد ديسك، وبما ان انا شغال على فيرتشوال ماشين يعني هارد ديسك افتراضي، فبالتالي مش هتفرق معايا الاختيار ده. لكن لو بنزل على كمبيوتر الاساسي عندي، فهختار الاختيار الثاني علشان احدد عندي البارتيشن المخصص ليا. فطبعا بما ان ده بارتيشن واحد افتراضي، فانا هختار الاختيار الاول وهتختار انستول. هنا بحدد المنطقة الجغرافية، بضغط على اسم الجهاز، اليوزر نيم والباسورد، بحدد هنا بيقول لي الباسورد قصيرة، مش مشكلة. احنا يتم تثبيت محتويات اللينكس. بيتميز اللينكس بأن هو بيتم تثبيته في وقت سريع جدا مقارنة بويندوز. نظام تشغيل قوي جدا، بينزل كباكج كامل بكل البرامج اللي انت ممكن تحتاجها. او صعوبة وجود او تعامل الفيروسات معه نظرا لطبيعة البرمجة بتاعته. بيعتبر من الأنظمة القوية جدا اللي بتستخدمها الشركات الكبيرة والسيرفرات الضخمة نظرا لقوة النظام وقوة حمايته. طبعا هنا بالنسبة لي الفيرتشوال بي سي او الهايبر في ايا كان الاسم، هي عبارة عن بيئة تشغيل زي ما قلنا. ممكن ان احنا نستخدمها لتجربة نظام زي ويندوز 11 بدون ما نثبته على الجهاز عندنا، ونستعرض مكوناته ومحتوياته والجديد فيه بدون ما نثبت الويندوز على الجهاز الاساسي. طبعا المايكروسوفت اخذت الميزة دي من برنامج كان بيسمى فيرتشوال بي سي، وادمجته في الويندوز بتاعه ابتداء من ويندوز 7 وطورته حتى وصل الى الوضع الحالي اللي هو ما يسمى بهايبر في. طبعا ممكن نثبت نظام اللينكس على الجهاز الاساسي ايضا بجانب ويندوز، ولكن يعني افضل ان هو يكون في البداية فيرتشوال حتى لا يتم حدوث اي اخطاء لحين التمرن عليه واكتساب الخبرة، وهو على فكرة مش صعب.
خلاص كده التثبيت اكتمل. اقول له ستارت ناو. اكتب الباسورد. كده تم الانتهاء من التثبيت واشتغل النظام عندي. ادي ماي كمبيوتر، ادي البارتيشن بتاعي، الفيرتشوال سي دي، دي ملفات النظام، ودي بقيت القوائم. دي رسالة ترحيب بتظهر أول ما بيتم تثبيت النظام لو مش عايزة تظهر بعد كده. وادي قائمة البرامج. ببتدي بقى أتعامل مع البرامج زي ما حضراتكم شايفين. ادي الأوفيس، برامج الساوند والفيديو، برامج السيستم تولز، اكسسوارز، جرافيك، برامج الجرافيكس، برامج الانترنت، وبقية القائمة مفيش اختلاف بينها وبين ويندوز إلا في حاجات بسيطة جدا.